معانا مثال تاني عبارة عن ضغط أو كوع كده قلبه. ممكن يكون بيستخدم في أجزاء تكييف، في عايز تدخل هواء لجزء معين. تمام، دي المثال التاني اللي احنا هنشتغل عليه بإذن الله. في المثال رقم 2 وهو الضغط أو القلبه اللي احنا عايزين نعرف نرسمه ازاي ونحاول ونوصل للإفراد بتاع كل جزء في القلب دوت. هاخد دوكيمنت جديد وبارت نيو بارت، هرسم وليكن برضو على الفرونت. تمام، تعالى نرسم دايرة المنظر ده. هاخد لاين من هنا لهنا. تمام، اللي انا بعمله ده construction lines كده، تخطيط عام للقلب اللي انا عايز ارسمه. ممكن اخلي الدايمنشن او القطر خارجي كله للقلب هيبقى 1000 مثلا. نخلي كل ده construction. تمام، تعال نرسم اللينكس بتاعت القلبو. ادي اللينك انا عاملهم ايه 5 حتت مثلا. ادي القطعة التانية 3 كده، الرابعة، وادي ال5 اهي. تمام، هخلي القطعة الأولى والأخيرة واحدة horizontal واحدة vertical. تمام، نخلي اللينكس ديت القطع ال3 اللي في النص دول تانجنت مع القوس ده. تمام، هخلي ال3 اللينكس اللي في النص دول او 3 قطع دول اللي في النص هخليهم equal. تمام، نصغر كده شوية. بالمنظر ده. طيب هنخلي اللينك البداية والنهاية، قطعة البداية والنهاية equal. بحيث ان انت تعمل عملية تسهيل لما يكون الراجل الفني اللي هيشتغل يجمع او يلحم الاجزاء ديت، يبقى لو استخدم الحتة بتاعت البداية او النهاية العدلة ممكن يستخدم اي واحدة فيهم في الافقي او الرأسي. تمام، والميلة هيبقى عارف انها هتبقى في النص. تمام، كده عملنا ايه المخطط الرئيسي او الباص للقلبو. تمام، ممكن نخرج من السكتش. تمام، وناخد بلين كده عمودي هيكون التوب بلين. نيجي على التوب بلين وناخد سكتش ونرسم بروفايل وليكن وهو هيكون دايرة. تمام، ناخد القطر بتاع 500 مثلا. تمام، كده انا جهزت بروفايل دايرة والمسار اللي واخد الشكل دوت، شكل الكوع. هبدأ اخش على سويب واقول له البروفايل بتاعك اهو، وادي المسار بالمنظر ده. عملت كده ايه الجسم الخارجي او الجسم كله للايه للكوع. طيب تعالى ناخد شيل كده نفرغ الكوع ده. تعالى نعمل تفريغ ب1 ملي مثلا. تمام، ونشيل السطح ده ونشيل السطح ده. تمام، هو كده عمل التفريغ بالمنظر دوت اهو. ممكن نعمل ايه، ممكن نعمل قط كده في النص. لو جينا على الفورنت وخدنا سكتش مستطيل كده بالمنظر ده خرجنا. المهم انه يكون قاطع ليه الشكل. تمام، هبدأ اخش اعمل له قط. نعمل قط ب1 ملي في الاتجاهين 100 بلين. تمام، كده هتلاقي في هنا ايه في خط في النص هنا اهو. تمام، ده اللي هتلحم عليه.
طيب احنا لسه ما حولناش الجزء ده لشيت ميتال، لسه هو ايه سوليد بادي كده. طب الاول عايزين نقسمه، نخليه مالتي بادي كده، كل جزء من دول جزء لوحده، كل ده بادي، عايز اعمل ده بادي وده بادي وده بادي. طيب لو جيت كده على الفرونت وخدت سكتش، ده مثلا دايرة، وخدنا لاين، اللاين دي هتمثل سكاكين القطع اللي هقطع بيها الجزء ده لأكتر من بادي. تمام، بص المؤشرات اللي بتساعدك وانت بتيجي ترسم ديت. اختار النقطة دي، تمام، اختار ده كمان. طيب دي نخليها construction كده. الخطوط اللي انا عملتها دي بتمثل سكاكين قطع. يعني ايه؟ يعني كل خط، يعني وليكن الخط ده اللي فوقيه هيبقى حاجة واللي تحتيه هيبقى حاجة. حاجة يعني ايه؟ يعني اللي فوقيه هيبقى بادي واللي تحتيه هيبقى بادي. طيب الكلام ده نعمله ازاي؟ لو خرجت من سكتش رحنا على دايركت اديتنج واخترت سبليت بادي. سبليت بادي بيحتاج ترين تول او سكينة قطع اللي هتكون ايه، اللي هتكون اللاينز دي كلها. تمام، كل لاين من دول اللي فوقيه هيبقى حاجة واللي تحتيه هيبقى حاجة تانية. تمام، لو هدوس كات بارت هيبدأ ايه يقسم لي الجزء ده. بس قبل الخطوة دي لازم اكون مسيف الاكزامبل دوت. تمام، اكزامبل 2. تمام، موجود قبل كده مش مشكلة، هنريبليس. ندوس سبليت. تمام، ونبدأ نعمل كات بارت. احنا عملنا الخطوة بتاعت السيف لان السبليت بيشترط عشان تعمل لك سبليت لازم تكون مسيف البارت الاساسي. تمام، لما دوست كات بارت قسم لي ايه، قسم لي البارت بتاعي لكذا بادي. ادي بادي 2 3 4 5، 5 بادي اهم بالمنظر ده. ندوس نقول له اوتو اساين نيم عشان يبدأ يسميهم ايه بشكل اوتوماتيك بالمنظر ده، وندوس اوكي. كده السكتش ده انا مش محتاجه. كده بقى معايا اكتر من بادي، ده بادي وده بادي وده بادي وده بادي، 5 بادي بالمنظر ده في السوليد بادي اهو. طيب عايزين بقى نحول الكلام ده لشيت ميتال. ازاي نحوله لشيت ميتال؟ لو دخلنا على شيت ميتال هنعمل انسيرت بيند لكل ايدج من دول، هنحول كل شريحة لشيت ميتال نقدر نشوف الافراد بتاعها واي خصائص تانية. طيب هناخد انسيرت بيند للايدج ده. تمام، هنا الراديوس بتاع البيند هخليه ايه 25 ملي، مفيش مشاكل، نسيبه زي ما هو وندوس اوكي. ونعمل انسيرت بيند بقى لكل ايه، لكل حلقة من الحلقات ديت. ده برضو وانسيرت بيند الحلقة اللي بعديها. تمام، انسيرت بيند اخر حلقة بالمنظر دوت، ويندوز اوكي. كده معايا ايه، تلاقي الشيت تتحول لشيت ميتال، خلاص البارت تتحول لشيت ميتال. تمام، اقدر اشوف الافراد بتاع كل جزء من دول ازاي. لو جيت كليك يمين كده على البارت ودوسنا ايزوليتد، ادي البارت السفلي ده او البادي السفلي ده، اقدر اعمل له ايه فلاتن. شفت الفلاتن بتاعه اهو، هو في عمودي، واقدر احفظه دي اكس اف زي ما عملنا في المثال الاولاني عادي كده. تمام، نخرج من ايزوليتد، اي بارت اي بادي من دول بقى خلاص نقدر نعمل له ايه، نقدر نشوف الافراد بتاعه بالمنظر ده اهو. تمام، ادي الجزء اللي في النص الافراد بتاعه بالمنظر ده. طيب هخرج كده من السكتش من الفلاتن. تمام، هو انا كان ممكن يعني ما احولوش لشيت ميتال واقدر اعمل من سيرفيس في امر اسمه سيرفيس فلاتن. ممكن اختار السطح ده واختار التاب التانية اقول له الايدج ده اعمل لي افراد عليها اهي. تمام،
هيديك الايه الافراد بتاع السطح ده بشكل اوتوماتيك بدون ما نخش في موضوع الشيت ميتال. تمام. لكن الشيت ميتال افضل، هيديك خصائص تانية كتير. تمام. تقدر تتحكم بشكل كبير، ممكن تعمل التقوب وتفتح وتقفل، تعمل حاجات كتيرة جدا في الشيت ميتال. دلوقتي لو احنا عايزين نحسب التكلفة للجزء ده، لازم نعرف 3 بارامتر بيتحكموا لك في اي عملية انتاجية، وبيأثروا على المقايسة او البوم البيل اوف ماتيريال اللي انت هتعملها عشان تحسب التكلفة. اللي هم ايه؟ العامل والخامة والماكينة. اي عملية انتاجية ما بتخرجش عن التلات عوامل دول، 3 عوامل رئيسية. ممكن يبقى في بعض العوامل المؤثرة اخرى، بس دول اكتر 3 عوامل بيعملوا لك تحكم في العملية الانتاجية، تقدر من خلالهم تحسب التكلفة لأي بارت. تمام. مان وماشين وماتيريال. تمام. طيب، عايزين نخلي البرنامج بقى هو اللي يحسب لنا التكلفة الجزء زي ده. تعالى في الأول ندي ماتيريال للضغط ده ونخليه جالفانيك ستيل. تمام. ونخش على evaluate ونختار costing. أول ما يفتح معاك costing هنا هتشوف انت هتشتغل التمبلت بتاعك هيكون وحداته ايه. هيشتغل بالمترك. تمام. في حاجة هنا اسمها لانش تمبلت اديتور، تقدر تعرف فيها اسعار الاجزاء بتاعتك. الدهان بتاعك هيكون سعره قد ايه للجزء الواحد، اللحام بانواعه، وتقدر تضيف اي حاجة انت بتعملها التانية هتبقى سعرها قد ايه. لما تيجي تعمل قط مثلا هيبقى سعره قد ايه. كل ده ممكن تعرفه من اللانش تمبلت اديتور. تمام. هنا بقى البارت بتاعنا عبارة عن 5 بادي. لو انا اخترت الباديز كلها عشان يدخلها لي معايا في الحل، ونقول له ان التايب بتاع البادي بتاعنا هيبقى شيت ميتال، هو اختاره اوتوماتيك، والميثود هتبقى شيت ميتال. لو في اكتر من طريقة، يعني ممكن تبقى ماشين بليت لو انا شغال حاجة تانية غير الماشين غير الشيت ميتال. تمام. طيب، الاوبريشن اوبشن بعديها. تمام. لو في كذا عملية هتلاقي هنا في اوبريشن اوبشن ظهرت لك، لكن هي العملية كلها تاني وفرد. تمام. طيب، الماتيريال زي ما احنا اديناه في الاول ظهر لك هنا الكاتيجوري العام ستيل، والكاتيجوري الخاص او المحدد هو جالفانيك ستيل. تمام. هنبدأ ندوس بينج كوست استيميشن، هيبدأ يطلع لك التكلفة للجزء ده. طلع لك التكلفة هنا $85 لكل بارت، 85.3. طبعا انت لو دخلت على اللانش اديتور تقدر تغير الوحدة تخليها جنيه عادي، وتقدر تدخل سعر الماتيريال وتعمل اي حاجة انت عايزها. تمام. ده كده سعر الجزء الواحد $85. في حاجة هنا اسمها مارك اب او ديسكاونت، تقدر تضيف يعني تعمل ديسكاونت على السعر ده. لو علمنا هنا كده وتضيف النسبة اللي انت عايز تعملها ديسكاونت. تمام. في حاجة أخيرة بقى، تقدر تحفظ المقايسة بتاعتك أو التكلفة ديت في شكل ريبورت. دوس جنريت ريبورت من هنا، وهو بيحفظها لك يا صيغة اكسل يا صيغة وورد. تمام. شوف الصيغة اللي تناسبك، ممكن نحفظها في صيغة اكسل كده، وتسمي الوحدة هنا زي ما انت عايز، وتشوف المكان اللي انت هتسيف فيه. ممكن تضيف شوية information، اسم الشركة هيكون ايه. تمام. والادرس بتاعها والنيم والفون عشان يظهر لك في الهيدر والفوتر بتاع التقرير بتاعك، وتدوس بابلش. هيبدأ يعمل ايه؟ generating report للحل اللي احنا عملناه ده. بياخد بعض الثواني ويبدأ يظهر لك الريبورت بتاعك. اهو هو كده خلص لك ايه الريبورت، عمل له جنريت بالمنظر ده، اسم الشركة وبعض المعلومات ووزن البارت بتاعك. تمام. والوزن هو ستوك بتاعك. تمام.
وبعض الخصائص الموجودة، والماتيريال هتبقى تكلفتها قد ايه، وهتعمل دهان بقد ايه. تمام. والتكلفة النهائية اللي هي الكوست كله كام؟ 85 دولار. الخامة بتاعتك اهي. تمام. الخامة نسبتها من الكوست 87%. تمام. والمانيفاكتشرنج يعني هتكلف 10 دولار. تمام. فممكن تحفظه بصورة وورد برضو، هيبقى فيه تنسيق أفضل شوية. تمام. وبكده يبقى المثال التاني انتهى، والفيديو انتهى بالكامل، وكان معاكم علي ناصر. السلام عليكم ورحمة الله.